شنو هو publipostage؟ دمج مرسلات، شنو هو publipostage؟ عندكم شي فكرة؟ عندكم ال cours، سيروا ل page 36، 36، 36. شي واحد يقرا شنو ديك ال définition اللي عطاونا تاع publipostage؟ شي واحد يقرا ال définition؟ Pour envoyer une lettre à plusieurs Pour envoyer une lettre à plusieurs destinataires, il vous faut beaucoup de temps. Moi, je vous facilite le travail grâce au publipostage qui permet la fusion entre une base de données et le document saisi. C'est saisi. Pour envoyer une lettre à plusieurs destinataires. باش نصيفطوا واحد lettre بزاف الناس، بزاف les personnes، بزاف les clients، خصنا بزاف الوقت. Pour envoyer une lettre à plusieurs destinataires il faut beaucoup de temps، خصنا بزاف الوقت. For example مثلا انا بغيت نصيفط لكم واحد الرساله، انا بغيت نصيفط لكم واحد الرسالة كل واحد فيكم ديال les absents، ديال l'absent. خاصني نصيفط لهاد البنت هادي نكتبها، نعاود نصيفط للبنت اللي حداها، وانتم شحال في ال total؟ 18، 19، خاصني 19 مقال نكتب فيها، يعني نهار ديال الخدمة. قال لك Word vous facilite le travail، قال لك Word سهل المأمورية grâce au publipostage qui permet la fusion entre une base de données et le document saisi. قال لك هنا بلي ال Word هاد المهمة سهلة علينا. شنو دار لينا؟ دار لنا واحد publipostage. هاد publipostage qui permet la fusion، كدير واحد الدمج، دمج سميتها دمج المرسلات، publipostage كدمج بيناش entre une base de données، واحد la base de données اللي عندنا. For example هاد la base اللي عندنا مثلا شنو كتسمى هادي؟ Base de données، قاعدة البيانات. Pour envoyer une lettre à plusieurs destinataires, il vous faut beaucoup de temps. Word vous facilite le travail grâce au publipostage qui permet la fusion entre une base de données et le document saisi. شنو قلنا هشام هنايا؟ مثلا انا هشام بغيت، مثلا هشام انت عندك واحد الشركة ياك، بدي واحد la soirée بغيت تعرض عليهم مثلا في راس ما ديروا الاحتفال ديال العام فاش تأسست ديك الشركة، مثلا بغيت تعيط على الخدامة ديالك كاملين، بغيت تصيفط لهم مثلا واحد l'invitation، شنو غدير هشام؟ واش خطره وحده مثلا عندك 200 client، 200 مثلا 200 stagiaire ولا 200 employé، شنو غدير؟ خاصك تكتب 200 ورقة، شنو خاصك دير في نظرك؟ يكتبها ويطبع على شحال؟ على 200. ولا عنده مثلا واحد الخدام سميتو محمد، يطبع 100 محمد، ما يمكنش. واش فهمتوا شنو يقصد؟ معايا محمد، شنو غيدير محمد؟ شنو غيدير؟ شنو غيدير السيد هذا؟ Par email، خاصو يكتب 200 ايميل. فهمتوا شنو يقصد لكم؟ عند هاد ال lettre هادي. دابا شوف بلاصة هاد ال nom هذا ما غاديش ندير السمية، غنخليها هكا ياك، ما غنجاوب على التمرين، غنخليها هكا ياك. هادي automatiquement غتغير شي مي غالي هاد lettre مع base de données غتغير بوحدها، غتجي فيها هاد السمية مثلا، غتجي فيها هاد السمية هادي ديال اسامة، وال filière حتى هي غتغير راسها، الساعة غتغير راسها حتى هي. يعني ما غندير publipostage غتخرج لي 19 ورقة، وهاد ال texte هذا غيبقى stable، هذا ما غاديش يتغير، غيتبدلوا السمية، هما غيتبدلوا، وداك الشيء غيجيبوه من هنايا، من هاد base de données. هذا هو التعريف تاع ديك ال définition اللي عندنا. ها هو قالك ال document saisi هو هذا، ها هو ال document اللي حنا خدامين عليه. هاد ال document هذا غندمجو مع هذا، غنزيدو مع هذا اليوم، mais غندمجهم وغندير entrée، غيعطيني 19 ورقة، كل ورقة ما كتشبه الاخرى. الورقة الاولى غتكون فيها شنو؟ غتكون فيها شنو غيكون في الورقة الاولى؟ غيكون فيها السمية ديال اسامة وال filière، واش كلشي غيتغير. انا شنو غندير؟ ما غنضيعش الوقت، ربع ساعة غنخرج 25 ورقة ما غنكتب والو، حقين ال texte انا عندي ال texte هو هذا الشيء كيبقى stable، هادشي غيتغير غير base de données. شنو كنسميو هادي؟ Publipostage. دابا غنشوفو واحد التمرين ديال publipostage. عندي هاد ال lettre هادي هي اش غنخدم، هذا document saisi، وعندي واحد ال base de données، واحد قاعدة البيانات اللي هي هادي. هاد قاعدة البيانات ديال واحد السلعة كتجي عندي لل magasin كنسميها l'entrée. مثلا اليوم Les produits اللي جاونا اليوم، جانا ال tomate وال poivron، pommes de terre وال carottes. جاونا ال magasin وفيهم les remarques، فيهم بعض المشاكل. خاصة المشاكل اللي وصلتني خاصني نصيفطها لكل fournisseur. مثلا اي طالب جاب لي الطوماط خاصني نصيفط ليه بلي وصلتني 120 وبلي 15 kilogrammes endommagés، ما خداماش. خاصني نصيفطها ليه في ال lettre، في هاد ال lettre هادي، في هاد ال lettre خاصني نصيفطها ليه. لنفترض حنا عندنا 70 fournisseurs، واش خاصني نكتب 70 lettres؟ هادي نعاودها 70 مرة نكتبها؟ ما يمكنش. يعني شنو الحل؟ الحل هو publipostage، دمج المرسلات. هاد ال titre هذا كيكون stable، ما كيتغيرش، كنكون déjà كنخدم به شحال هادي. يعني هاد document saisi خاصني lier معاش، خاصني واحد la fusion معاش، واحد la fusion معاش مع ال base de données. هذا هو التعريف تاع publipostage، كيدير واحد la fusion entre document saisi et base de données، مع هاد la base de données عندي. يعني شنو غندير؟ ها هي ال lettre واجدة عندي، ها هي ال lettre، عندي واحد la fusion ديال publipostage. كنجي publipostage هنايا وكنبقى خدام. لنفترض هاد publipostage ما عنديش انا هنا في ال Word، ما عنديش، ما لقيتهاش. شنو الحل؟ غنجي نكليكي هنايا، clic droit، personnaliser، كتكون décochée. ان ما كانتش عندك هنا في هاد la barre كتكون décochée بحال هكا، انت غتكوشيها وغدير OK. مزيان. غنجي اسيدي هنايا sélectionner des destinataires، قالك entrer une nouvelle liste. انت تقاد واحد ال liste، واحد la base de données تتقادها. دابا انا déjà عندي، هاي utiliser une liste existante. بالنسبة للثالثه هذه Outlook، اللي كتخدم ب Outlook اللي هو هذا كتخدمها اوتوماتيك من ال Outlook. انا déjà عندي واحد la base de données كيما وريتكم قبيلات. غنكليكي على الثانية وكنجي للبيرو كنمشي نقلب على ال groupe الثاني، publipostage، ها هو base de données. هاد ال base de données هي هادي. غنخرج منها باش ما يوقع حتى شي مشكل. نكليكي عليها، شنو طلع عندي هنايا؟ طلع عندي بزاف les feuilles، شتي معاه ربعة. انا l'avantage اللي عندي هو مسميها، ها هي fournisseur مسميها. غادي نرجع نوريكم شنو كاين. غنجي ل publipostage، normalement مغاديش تدخل عندي على حساب باش انا ليتها مع base de données. انا ما قلت لكم مسميها، من بعد نرجع ليها. انا مسميها دابا. داك l'Excel فيه بزاف النوافذ حداه. انا باش خدام fournisseur هي هادي. كون ما كنتش مسمي هاد ال base de données غنوقع ليا مشكل، غنتلف، يكونوا في نفس السميه. هي سميتها fournisseur. غندير OK. مزيان. دابا غندير modifier la liste de destinataires. هادي l'étape الثانيه. كنجي نكليكي عليها، كيعطوني شنو؟ كاع les fournisseurs كيعطيهم لي هنايا. ديك base de données كيحولوها لي هنايا. باش انا شنو ندير؟ l'avantage ديال هادي شنو هو؟ l'avantage ديالها مثلا انا عندي واحد ال fournisseur مبغاش نصيفط ليه الورقة ديالو، مبغاش نصيفطها ليه، شنو غندير؟ كنجي كنديكوشيها من هنايا، ما نمشيش نحيدها من base de données. base de données كتبقى stable، ما عنديش حق نقيسها، كنخليها، ولكن عندي الحق نحيدو من هنايا. فهمتوني؟ دابا انا عندي ربعة، نخلي ربعة، ما نقيس والو. غندير OK. دابا مزيان. l'étape الثالثة شنو هي؟ هي l'insertion. غن insérer un champ de fusion، غنكليكي على هادي. ولكن قبل ما نختار شنو خاصني ندير؟ هاد ال produit نحيد، مثلا ال produit، مثلا اي طاب شنو صيفط لي؟ الطوماط. غنصيفط واحد الرسالة فيها شنو؟ فيها هاد lettre، شنو فيها؟ réception de la marchandise tomate، ماشي produit. كل واحد نصيفط ليه la lettre بالسميه ديالو، بشنو صيفط ليا. اي طالب صيفط ليا مطيشه ندير produit، ها هو بطلع هنا الطوماط. بالنسبة la date كطلع اوتوماتيك. غنجي هنايا ال fournisseur، غنحيد ال fournisseur، ما صيفط ليه la lettre فيها fournisseur، فيها السمية ديالو. شكون ال fournisseur اللي صيفط لي الطوماط؟ اي الطالب. غنجي غندير هنايا سيدي ال fournisseur. la même chose بالنسبة لل source، كنشونجي ال source وكندير بلاصتو ال source. la même chose بالنسبة لل fournisseur كذلك، نحيد ال fournisseur وغندير ال fournisseur. Nous avons bonjour fournisseur، غيطلع لي السمية ديالو، غيطلع لي ال message: nous vous informons que nous avons bien reçu les marchandises suivantes، بلي توصلنا بهاد السلعة هادي. شنو هي هاد السلعة هادي؟ produit، وقدامو اش؟ produit اللي صيفط لينا اللي غيطلع اوتوماتيك. غنجي انا ندير produit. La même chose بالنسبة لل quantité، حتى هي. ال quantité غتطلع هي automatique quantité. بالنسبة لل prix تا غيطلع اوتوماتيك، غندير ال prix هنايا prix unitaire. ال provenance منشأ ولا من فين تصنعات ولا فين زعما المصدر ديال هاد السلعة هادي، فين هي غتكون هي ال source. شنو كان هنا ال source؟ ال source مزيان. ال source، les remarques، كنقول les remarques اللي عندنا، مثلا اي طالب صيفط لينا 15 كيلو ديال TG اللي كاين نفس السلعة تحيدات، ها هي les remarques. صافي مزيان. دابا انا قاديت دابا base de données ديالي مزيان، هاي واجدة base de données هاد اللي تخليها مع قاعدة البيانات وغتخدم اوتوماتيك، تخرج لنا ربعات الاوراق ديال دوك les fournisseurs. كانت ال base de données فيها 70 واحد، اطلع ليا 70 ورقة وغنتهنى، ما غنكتب والو. دابا اخر حاجة غندير شنو هي؟ غنشوف ال résultat، النتيجه. غنكليكي على هادي. مزيان، شنو طلع عندي هنايا؟ réception de la marchandise carotte، هاي العنوان ديال هادي. هاهي هنا توصلنا بالخيزو بال carotte. شكون صيفطو لينا؟ Bonjour، هاي الشركة Légume Pro اللي صيفطت لينا هاد السلعة هادي. عندك هنا الفوق هنايا possible دوز تشوف les autres fournisseurs. ارجع انا الاول fournisseur، شكون هو؟ هو اي طالب. هاو bonjour اي طالب، nous vous informons que nous avons bien reçu la marchandise suivante. وصلنا produit tomate، quantité 120 كيلوغرام، ال prix unitaire واش حسبتي لينا فاش ال bon؟ شنو جا في ال bon؟ جا فيه 3.50 درهم، 3.5، 3.5، 3 دراهم ونص. جات من زكان. Les remarques اللي عندنا 15 كيلو endommagés، ما خداماش. غيتوصل بهاد الرسالة هادي، وحتى هو كان عنده شي مشكل في قاعدة البيانات يصححها. مثلا هو كاتب مثلا صيفط 200، حنا نقول وصلتنا 120، باش الا كان شي مشكل يصححوه. ديما خاصني نصيفط لينا هادي في النهار، اي سلعه وصلتني خاصني نصيفط لمولاها اللي صيفطها هاد الورقة هادي. كما كتشوفوا عندي ربعه les fournisseurs، هما ربعه les fournisseurs. اخر حاجة كندير شنو هي؟ هي terminer and fusionner. عندي modifier des documents، modifier des documents، modifier على هاد ال document. مثلا سيدي عندي واحد fournisseur خاصني نعدل عليه شي حاجه، تواصل معايا قال لي بلي لا راه صيفط لك 220، غندير modifier ونعدل عليها ولا imprimer. انا غندير modifier. كيطلبوا منك هنايا، كيطلبوا منك شنو بغيتي ت modifier، مناش، واش من la liste 1 ل7 ولا مناش. مثلا انت عندك واحد قاعدة البيانات فيها 1000 واحد، ما غاش دير كلشي ت modifier، كتختار. انا دابا عندي ربعة، ندير tout وندير OK. شنو غيطلع عندي؟ غيطلع عندي ربعة الورقات. ها انا ما كتبت والو، هما ربعة الورقات. ها الورقة الرابعة ديال من؟ ديال الخيزو carotte اللي صيفط ليا خيزو، pommes de terre اللي صيفط ليا كاين الغلط هنا، اللي صيفط ليا الخيزو، هاي pommes de terre، اللي صيفط ليا ربي بطاطا، pommes de terre بطاطا. شكون صيفطها ليا؟ صيفطها ليا coopérative سوس. la même chose بالنسبة لكلشي، ربعة ورقات. هذه كتسمى publipostage. كنتمنى انكم تفهمتوا، ولا احتاجتوا شي حاجة مرحبا، يلا حياكم الله.